اجمل اطلالة لقينا في طنجه، وفطور مع هاد المناظر الجميلة هي اللي محتاجه النفسية. باغي نشكر المتابعين اللي اقترحوا عليا هاد البلاصة واللي اول مرة غنسمع بها. داكشي علاش sauvegarder الفيديو باش ما تنساش سميت البلاصة، partager الفيديو مع اللي عزيز عليك وبغيتي تفطر معاه مع هاد الاطلاله. اسم المطعم نيو اندلس، وكاين في جهة المنار، طريق القصر الصغير. المساحة ديال المطعم كبيرة، كاينه بلاصة في ال rez-de-chaussée، الا طلعتوا الفوق تلقاو واحد المساحة حتى هي شاسعه. خديت عندهم اغلى فطور اللي هو formule نيو اندلس ب 105 دراهم، دويره في دورات المياه، كلشي نقي، عندهم الصابون، سي شامان خدام، ما عندي ما نقول. للمعلومة الفطورات ديالهم ما تيكونش فيها عصير ولكن فيها مشروب ساخن. service بصراحة في المستوى، في الصيف ما عرفتش كيف تيكون. اما فاش مشينا راه كان ال resto عامر وما فاتوش 15 دقيقة باش جابوا لينا الفطورات. خدينا عندهم هاد البغريره المشهورة في الشمال واللي كتكون عامرة، وهذه باملو الثمن ديالها 45 درهم، وال café crème ب 26 درهم، واللي الجودة ديالو مزيانه. البغريره باملو رائعة، خصوصا املو اللي دايرين دلوز ماشي كاوكاو. هادو مكونات الفطور نيو اندلس، فيه الكواكامول مع جبينه بلديه، مع الاسف ما فيهش لومليت، فيه واحد زبدة بلديه زوينة، واحد ال sélection ديال charcuterie مع fromage manchego. ال yaourt maison ديالهم زوين صراحة، الفطور ديالهم كيشبع، ولكن من غير لومليت الحاجة اللي ما عجبتنيش هي la viennoiserie اللي ما كانش pur beurre، الجودة ديالها ناقصه ما عجبتنيش. نتوما كيف تيجيكم الاكل في هذا المطعم؟ المرة الجاية ان شاء الله نجربوا بقية الاطباق. ما تنساوش تبعوا ال page باش يطلع لكم الجديد ديال عروسه الشمال طنجه.